بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ندرس وصية أعرابية لابنتها ليلة زفافها. أولا نقرأ نص الوصية. تقول تلك المرأة الأعرابية لابنتها: أي بنية، إن الوصية لو تركت لفضل أدب تركت لذلك منك، ولكنها تذكرة للغافل ومعونة للعاقل. ولو أن امرأة استغنت عن الزوج لغنى أبويها وشدة حاجتهما إليها لكنت أغنى الناس. أي بنية، إنك فارقت الجو الذي منه خرجت وخلفت العش الذي فيه درجت، إلى ذكر لم تعرفيه وكريم لم تألفيه. فاحملي عني 10 خصال تكن لك ذخرا، اسحبيه بالقناعة وعاشريه بحسن السمع والطاعة، وتأهدي موقع عينيه فلا تقع عينه منك على قبيح. ثم اعرفي وقت طعامه واهدئي عند منامه، فإن حرارة الجوع ملهبة وتنغيص النوم مبغضة. ثم اتقي مع ذلك الفرح أمامه إن كان طرحا، والاكتئاب عنده إن كان فرحا، فإن الخصلة الأولى من التقصير والثانية من التقدير. وكوني أشد الناس له عظاما يكن أشدهم لك إكراما. واعلمي أنك لا تصلين إلى ما تحبين حتى توثري رضاه على رضاك وهواه على هواك فيما أحببت أو كرهت، والله يخير لك. الآن نحن نتجاوز إلى المرحلة الثانية بعد قراءة النص، وهي مرحلة شرح المفردات ومعانيها. كلمة فضل معناها زيادة، معونة أي أعون وإعانة، فارقت باعدت، وخلفت أي تركت خلفك. العش هو ما يجمعه الطائر من حطام العيدان وغيرها ويجعله في شجرة. درجت لغة معناها مشيت، فمعناها هنا أي المراد نشأت وتربيت. ذكر هو ما يجمعه الطائر من حطام العيدان وغيرها ويجعله في جبل أو جدار ونحوهما فهو ذكر. وهذا هو الفرق بين العش والبكر، أن العش يكون في شجرة والبكر في جبل أو جدار أو نحوهما. قرين المراد منه الزوج، لأن رباط الزوجية هو قرنه بزوجته. ألف أنس به. خصال جمع خصلة وهي الفضيلة. ذخر ما ادخر يقال له ذخر. تأهدي أي تفقدي والتزمي بي. اهدئي من الهدوء وهو السكون. ملهبة مشعلة. تنغيص تقطيع وتكدير. مبغضة مغيظة. وطرح معناه حزين. الاكتئاب هو تغير صفحة الوجه بسبب الحزن. المرحلة الثالثة مرحلة شرح النص وتحليله. نحن نجد أن الوصية
تشتمل على 3 حصص. في الحصة الأولى مقدمة وتمهيد، وفي الحصة الثانية 10 خصال، وفي الحصة الأخيرة هي تختم كلامها بالدعاء. مقدمة النص في هذه الحصة: المرأة العربية هي توصي ابنتها، الابنة التي هي على وشك الرحيل، مغادرة بيتها الذي نشأت فيه إلى بيت جديد لا تعرف جوه ولا تأنس ببيئته، وتنتقل من حياة الأهل إلى حياة جديدة بشروط جديدة وعلاقة مختلفة ومسؤولية حقيقية. ففي هذه المرحلة المهمة في حياة النسوة، الأم كأم شفيقة حنينة محنكة توصي بنتها وتمنحها مما اكتسبت من تجارب الحياة وخبرتها لتكون فائزة المرام في حياتها الازدواجية. قبل أن تقوم الأم بأمر الوصية، هي تستميل قلب ابنتها بقولها يا بني والجمل التي تليها، وتعرض على بنتها أنها لا تشك في ذكائها ولا أدبها، ولكن على رغم ذلك تقوم بالوصية لأنها مفيدة في كل حال. وأما زواجها برجل أجنبي وترحيلها إلى جو آخر فهو أمر لا مفر منه، ولو كان الأبوان يحتاجان إلى وجود بنتهما عندهما. بعد تقديم التبرير للوصية والزواج، تخبر البنت عن حقيقة الفراق الذي هو واقع بعد قليل، وتصور لبنتها أهمية هذه الحقيقة المرة، فتوصي بفضل حكمتها وخبرتها القيمة بنتها، وتلفت أنظارها إلى 10 خصال تكون لها مفتاحا لنجاح بقية الحياة. وهذه الخصال الطيبة هي: أولا الصحبة مع الزوج بالقناعة، والعشرة معه بحسن السمع وحسن الطاعة، وتعهد موقع عيني زوجها حتى لا تقع عينه منها على قبيح. وخامسا معرفة وقت طعامه، والهدوء عند منامه، والاتقاء من الفرح أمامه عند حزنه، والتجنب من الاكتئاب عند فرحه وسروره، وشدة التعظيم له، وإيثار رضاه على رضاها، وهواه على هواها فيما أحبت أو كرهت. وفي الختام نرى أن المرأة البدوية ذات خبرة عالية تثبت لابنتها أن هذه الخصال الطيبة في الحقيقة هي مثل المفاتيح، إن أحسنت استخدامها ستحصل على كل ما تريد من زوجها وتنجح في حياتها الجديدة. ثم أنهت النصيحة بالدعاء لبنتها مخاطبة لها: الله يخير لك.